السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومبروك عواشركم. في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم واحد الوصفه ديال كيفاش غادي نصاوبوا كنور اولا ديك ماجي اللي كتباع كتكون فيها مواد حافظه. انا بغيت نصاوبها بطريقه طبيعيه وصحيه. راها سهله في التوجد، ما غتحتاجوا حتى زعما مسائل كثيره ما غاديش تحتاجوها. انا هاد النهار غندير الغداء، غندير شويه ديال الدجاج مبخر. ها هو دا درت له البطاطا والقرعه وداك الماء اللي غادي وهاني عمرتها لي بالماء، طنجره بالماء. داك السائل اللي كيهبط من الدجاجه غادي يهبط هنايا ود الخضار، ولاني انا غادي بغيت نصاوب به كنور. في هذا الفيديو غنصاوب كنور ديال الدجاج. المهم حيت عندي بالنسبه للمكونات ديال هذه الوصفه غادي نحتاجو بالنسبه للخضر، راه الخضر اللي غادي نستعمل راه كلها موجوده في البيت. عندنا هنا بصله صغيره قطعتها على جوج، عندي هنا فص ديال راس ديال الثومه اللي نقيت، عندي القزبور والمعدنوس، عندي الكرافس، عندي هنا حبات البوارو وحبات البصله خضاريه، عندي هنا سكينجبير طري غير طري منه ماشي بزاف. عندي بالنسبه للتوابل عندي هنا الخرقوم عود والخرقوم مطحون، عندي الملحه راه درت بزاف هاد القياس هاد المعلقه، عندي الابزار سكينجبير، عندي هنا البصله يابسه، عندي هنا الثومه يابسه، وغادي ندير شويه ديال السمن. هاد الكنور اللي غادي نصاوب راه يصلح لينا ان شاء الله في رمضان الا بقينا بالحال. نبداو على بركه الله. المهم ها هي دي عندي الطنجره اللي غادي نصب فيها، درت فيها الماء الكافي. غادي ندير هاد العطريه اللي ذكرت قبيله، ندير البصله، ندير البوارو والبصله خضاريه، ندير هاد العويد ديال الكرافس، قزبور ومعدنوس. هادشي راه كله غادي يطيب ومن بعد دابا نطحنوه ونصفيوه وعاد غنديروه في القوالب. هنا السكينجبير، الثومه، صافي. دابا غندير هادشي يتبخر ونرجع منين يطيب هادشي. هاد الكنور اللي غادي نصاوبو راه نحتاجوه ان شاء الله في رمضان الا بقينا بالحياه، نسمو به الحريره اولا الشوربه ديالنا، راه كيجي زوين وبنين. كنحتاجو هنا عندي هاد ليمول ديال السيليكون. المهم انا عندي هاد النوع. اللي ما عندوش كياخذ دوك القرعات الصغيورين، راه كتكون 6 ب10 دراهم. المهم كل واحد كيختار الطريقه اللي غادي يحتفظ بهم اللي بغى. نبداو على بركه الله. هاني الوصفه دابا هاني غادي نديرها فوق النار باش طيب. منين غادي يطيب هادشي لا الدجاج الفوقاني اللي في الكسكاس ولا داك المكونات ديال الكنور اللي غادي نديرو، غادي نرجع لكم باش نطحنوه ونصفيوه ونديروه في القوالب ونشوفوا الشكل النهائي. هي دي الوصفه ديالنا ولا كنور من بعد ما طبنا. المهم انا طابت لي الدجاجه والخضره اللي درتها، هي دي خليته برد شويه. دابا غنديرو في الكاس ديال الطحانه. غندير الخضر كامله كلشي، غادي نكب كلشي يتطحن. هي دي الخلطه دي من بعد ما طحنتها، كنظن ما غاديش نصفيها حيت طحنتها لي مزيان. هانتوما ما فيها حتى شوائب، ما فيها حتى حاجه. المهم راه مزيانه. دابا غادي نصبها في هاد القوالب ديال السيليكون، اولا نتوما كل سيده فين بغات ديرها.
مكعبات. من بعد ما درتهم في المجمد ها هما جاو على هذا الشكل هانتوما كتشوفوا. المهم الشكيلات كل واحد كيدير الشكل اللي بغا. انا عندي هاد لي مول ديال السيليكون هكا تنديرهم. واحد يدير وحده ولا جوج في الشوربه اولا في الحريره، راه لذيذين وفيهم نسمه ديال السمن. راه ساهله الوصفه. هادو المكعبات اللي درت صحيين واقتصاديين. غادي نكمل انا هاد العمليه، غادي نسدهم ونديرهم في المجمد. نتمنى تكون هاد الوصفه نالت الاعجاب ديالكم، جربوها حتى نتوما. مع السلامه.